مرحبا، معكم غنى من قناة The Smart Board السبورة الذكية. وبهذا الفيديو رح نشوف كيف فينا نكتب كسر على الآلة الحاسبة. الموضوع كتير بسيط. شايفين هذا الزر اللي هون على شكل كسر؟ بنضغط عليه وبنضغط الرقم اللي بدنا اياه، وبنكبس لتحت وبنضغط الرقم يلي بدنا اياه وبنحط يساوي. هلا فينا هذا الرقم يلي طلع معنا او الكسر اللي طلع معنا نحوله لعدد عن طريق انه نكبس هذا الزر تبع SD هون، فبيكون صار عنا العدد مكتوب على شكل فواصل، هاد يلي هون. هلا اذا بدنا نكتب عدد كسري ففينا نعمل shift وبنضغط على اشارة الكسر كمان، فبصير فينا نكتب عدد كسري. بنضغط مثلا هون، بنروح على اليمين، بنضغط عدد تاني، بننزل لتحت وبنضغط العدد الثالث وبنحط يساوي. هون بنلاقي انه كتب لنا اياه على شكل كسر. اذا كمان بدنا نحول هذا الكسر لعدد بنضغط ال SD هون وبيطلع معنا على شكل عدد فيه له فواصل. اذا عجبكم الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة لحتى يوصلكم كل شي جديد.